السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. इलायामीन। हम पढ़ें सूरतुल मुरसलात आयत नंबर 15 तक पढ़ चुके हैं। इंशाल्लाह आगे से अदा करेंगे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نهلك الأولين، ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين، ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين، كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين، ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين، ألم نخلقكم من ماء مهين، ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين، فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم، إلى قدر معلوم. فقدرنا فنعم القادرون، فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين، ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا، ألم نجعل الأرض كفاتا
أحياء وأمواتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين ويل يومئذ للمكذبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.